شاء الله عبر الحوار هذايا نعطيو بوادر حلول عبر النقاش، عبر الحوار، وعبر الإرادة. نحب نقول لكم اللي احنا إرادة موجودة والعزيمة موجودة باش نلقاو حلول مع بعضنا، حلول عاجلة. البلوز امبورتون هو لو سويفي نتاع هذا كله، باش نحبوا في ظرف اشهر قليله المواطن يشعر انه الامور تحسنت، انه هذه المشاكل نسمعوا فيهم نتاع نقص الامكانيات نلقاو لهم حلول. ان شاء الله تجاوزنا معناها الصعوبات هذه نتاع الماليه العموميه اللي هي اثرت على قطاع الصحه تاثير مباشر. دونك نقول انه اليوم بدايه العمل، ويلزم تكون هناك آلية متابعه، وتكون هناك آلية مراقبه، وتكون هناك آلية تواصل. On a une motivation, on a un engagement très fort باش ننقذوا القطاع هذايا، باش معناها نوفروا في ظرف قصير معناها نخفوا الوطأة نتاع الأزمة اللي نعيشوا فيها في قطاع الصحة اللي كما قلت تطلب إصلاحات طويلة المدى، ولكن راهو حاشنا بكم. فوق قمة الجبل، والآخرين في سفح الجبل، الآخرين يحلمون بالصعود، هو يريد أن يبقى في القمة.